بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. كل عين في الجسم تخرج سراعا بسم الله، تخرج سراعا بسم الله، تخرج سراعا بسم الله. كل العيون في الأجساد تخرج سراعا بسم الله، تخرج سراعا بسم الله، تخرج سراعا، تخرج سراعا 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 بسم الله. أخرج يا ربنا كل عين في البيوت، أخرج يا ربنا عينا في البيوت. أخرج كل عين عطلت الزواج، عطلت الزواج، عطلت الزواج، عطلت الزواج. تخرج سراعا بسم الله. اللهم يا ربنا، اللهم يا ربنا إنك تعلم من سلط الشياطين علينا، وتعلم من سحرنا وحسدنا وقذفنا، فأخرجه من أجسادنا. أخرج عينه ونفسه الخبيث ونظراته، أخرج عينه وأبطل سحره. أخرج يا ربنا عين الساحر، أخرج نظرته وعيون الشياطين التي تجدد الأسحار. يا رب أخرج العيون والنظرات التي تقوي الأسحار. يا رب أخرج يا ربنا كل العيون ونظرات الشياطين التي تجدد الأسحار. أخرجها. اللهم يا ربنا إنك تعلم ما في الأجساد، اللهم يا ربنا إنك تعلم من في الأجساد ومن حول الأجساد، ومن اتصل بالأجساد ومن اقترن بالأجساد، ومن تجسس وتصنت ومن عاون وأمد. اللهم يا من أعان ظالما، من أعان ساحرا، من أعان شيطانا، فسلط عليه عذابك ونارك لا تهدوا أبدا. سلط عليه نارك وعذابك لا تخبو، سلط عليه عذابك ونارك يا رب العالمين. يا رب أنت تعلم الشياطين والسحرة. اللهم تعلم الشياطين والسحرة، وتعلم كل مرض سببوه. اللهم رده عليهم، رد ألمهم عليهم. اللهم رده عليهم كل ألم سببوه، رده عليهم كل ألم سببوه، رده عليهم كل صراخ، رده عليهم كل مرض، رده عليهم يا قوي يا متين. كل ألم سببه الشياطين يرد عليهم، كل مرض سببه الشياطين يرد عليهم. بسم الله تبطل جميع الأسحار والأمراض التي سببها الشياطين، سببتها العيون، سببتها الأسحار. يا ربنا يا ذا الجلال أخرج من أجسادنا الأمراض التي سببتها العيون. يا ربنا يا ذا الجلال أخرج من أجسادنا الأمراض التي سببتها العيون، التي سببتها الشياطين، التي سببتها الأسحار. أخرجها وآثارها. أبطل يا ربنا الأورام والأمراض، أخرجها وآثارها.